الكلمة نتاع الاغنية ياسر قويه، donc حبيتها توصل للناس كيف ما هي، وتنجم تقول هكا شوية jungle زعما، فما كان الصوت هو موجود، اي خلينا نوريكم، مش فما message كان من التمثيل ومن الحكايات، j'ai pas besoin بحتى accessoire، d'ailleurs المكياج وحدي وكل شيء وحدي عملته راهو، entre parenthèses. zéro مليم معناتها. اي تنجم تقول. وفما خدمة شوية على الاضاءه. باهيه، اي اما نحكي لك فيا انا وحدي معناها كل شيء عملت. حبينا هكا نجنجلو شوية انا وحمدي، يعني خلينا تويكا في الزمن اللي كثروا فيه الغنايات اللي يندرا كيفاش، خلي نهبطوا حاجة vraiment تكون هكا تزعزع، معناها نقولوا tiens مازال فما غنايات باهيين. oui. يمكن برشا قالوا ثقة زايدة في النفس، برشا bien sûr يقولوا غرور، mais لا، محلاها انك تعرف اش قاعد تعمل. tout à fait. ما جاتكش الصعيبه كونك باش تاخذ كاميرا قدامك fixe طول الغنايه، وجهك انت كهو، تعبير وجهك هما اللي يشدوا العباد ولا باش يخليوهم يبدلوا معناتها يزابيو الفيديو؟ خاطر صعيب كيما واحد يعمل في one man show والا كيما واحد يخدم في فيلم وحده، donc مسؤولية اكثر من كانوا يكونوا فما عكاكس كيما قلت انت، ديكور، كراهب ماشية جايه، فما des figurants وكذا، شنو هذوك يهربوا صحيح على الكلمه، خليوك ما تركزش برشا مع الكلمه، c'est vrai، ولكن زاد يحملوك مسؤولية نتاع كونك لازم تشد العباد. ما خفتش ولا كنت متاكدة من قدراتك التمثيليه؟ متمكنة من قدراتي التمثيليه، ما نعرفش، انا عامله théâtre، mais quand même هذا ما يخلينيش اللي نتاكد من قدراتي خيتو. مانيش انا بنت مسرح والا بنت سينما، mais بنت كاميرا، نحب الكاميرا، نعشق الكاميرا، وملي انا صغيره، تعرف كل artiste ملي صغير ديما يعمل كليبات وحده قدام المراية ويعيش احلامه، donc وعندي مده نحب البساطه، معناها OK نحب العزف ونحب الموسيقى وكل شيء، لكن نحب الصوت وحده، نحب التركيز في حاجة معينه. حاولت انا وحمدي نجسدوها في خليني.